بآخر حلقة حكينا عن بروتوكول 1861 وكيف لبنان صار متصرفية، وقلنا كمان انه هالبروتوكول اول نص بيعترف بحكم الذاتي بجبل لبنان. وبأيلول 1864 تعدل هالبروتوكول واخذ صيغته النهائية يلي حكمت لبنان للحرب العالمية الأولى. المتصرفية كرست الطائفية السياسية بجبل لبنان، وكرست كمان نظام الزعامات المحلية، وكرست تدخل الدول الكبرى بشؤون لبنان. بأول نص ب 1861 اتفقوا الدول الكبرى مع السلطنة العثمانية على تغيير النظام اللبناني. أولاً لازم يكون الحاكم أو المتصرف مسيحي كاثوليك، مش ضروري لبناني بس من منطقة عثمانية، وكان هو يشكل السلطة التنفيذية. كانت تعينه اسطنبول، بس اللي مش مكتوب بالنص انه كان اسطنبول لازم تاخد موافقة الدول الكبرى على شخص اللي بده يتعين. كان في كمان مجلس مركزي ليساعد المتصرف، وكان مكون من 12 شخص: 2 مورني، 2 دروز، 2 روم ارثوذكس، 2 روم كاثوليك، 2 سنة و2 شيعة، يعني 2 لكل طائفة. وهون بينوا الست طوائف الأساسية اللبنانية، وكانوا رؤساء الكنايس يقترحوا الأسامي يلي راح يمثلوا الطائفة. تقسم لبنان لست أقضية، وعلى راس كل قضاء قائم مقام بيتعين للطائفة الأقوى، والطائفة الأقوى كانت تتحدد أو حسب عدد السكان من الطائفة بالقضاء، أو حسب عدد وحجم ممتلكات أشخاص الطائفة. بهالطريقة قائم مقام الشوف بيكون درزي، لو الدروز ما كانوا الأكترية. كل قضاء كان مقسوم لمناطق أصغر، نواح أو مديرية، بطريقة أنه تكون متجنسة قد ما فيها. وعلى رأس كل مديرية أو نواح بيتنقى شيخ من الطائفة، وإذا المنطقة مختلطة طائفيا بيتنقى شيخ لكل طائفة. وكانوا سكان المنطقة يقترحوا اسم تيتعين شيخ من المتصرف. المادة السادسة بتقول أنه جميع الأفراد متساويين أمام القانون، يعني لغى امتيازات الإقطاعيين والألقاب مثل أمير، شيخ وبيك. على صعيد القضائي كل طائفة بكل منطقة كان لازم يكون عندها قاضي مخصص لنزاعات بين أشخاص الطائفة، وكان القاضي بيتعين بعد اتفاق بين رئيس الكنيسة وزعماء الطائفة. وإذا كان النزاع بين أشخاص من كذا طائفة، أو إذا كان النزاع على قيمة أكبر من 500 قرش، بيحكم مجلس قضائي من الدرجة الأولى مكون من قضاة طوائف المنطقة. وللاستئناف كان في مجلس قضائي مكون من 12 قاضي، 2 من كل طائفة. فباختصار هالنظام الجديد قسم مواقع السلطة التنفيذية والسلطة القضائية والسلطة المحلية حسب الطوائف، وسمحت لزعماء لو خسروا لقبهم وامتيازاتهم يضل عندهم هن ورؤساء الكنايس تأثير مهم خاصة على القضاء. بعد 3 سنين حكم كان ملاحظ أول متصرف داود باشا إنه أول نص فيه ثغرات واشتغل لتغييره. بأيلول 1864 طلع النص المعدل بعد موافقة الدول الكبرى: فرنسا، بريطانيا، روسيا، بروسيا والنمسا. بهالنص الجديد بيتغير تكوين المجلس المركزي، بصير فيه 4 موارنة، 3 دروز، 2 روم ارثوذكس، 1 روم كاثوليك، 1 سني و1 شيعي، موزعين حسب 7 أقضية. كل قضاء بيبعث ممثلين حسب أهمية الطوائف بالمنطقة. بس التغيير المهم هون انه ممثلين الأقضية بينتخبوا من الشيوخة بالديار، وبيمثلوا كل سكان المنطقة، ما بيمثلوا بس طائفتهم. كمان ما معقول يكون في كذا شيخ بضيعة واحدة. بهالطريقة بالمناطق المختلطة طائفيا كان لازم الشخص يقنع كل الطوائف الموجودة كرمال ينتخبوه شيخ الضيعة، وكان هو يمثل كل طوائف ضيعته. النظام القضائي تغير كمان لأنه ما قدروا يلاقوا قضاة لكل المديريات، فقرروا انه الشيوخة فيهم يكونوا هن قضاة اذا النزاع ما بيتخطى قيمة 200 قرش. وللنزاعات اكبر او للنزاعات مع اشخاص من كذا طائفة كان في بجبل لبنان 3 محاكم من الدرجة الاولى، مع قاضي وبديل بيتعينوا من المتصرف، و6 محامين معينين من رؤساء الكنائس الستة. وللاستئناف كان في مجلس القضاء الاعلى بمقر المتصرف مع 6 قضاة من الطوائف بيتعينوا من الحاكم. فبقي لبنان محكوم بهالنظام حتى بداية الحرب العالمية الأولى، وكانت مرحلة ازدهار اقتصاديا، ثقافيا وتعليميا، خاصة مع انتشار المبشرين الأوروبية والأمريكانية. تأسست كمان بنية تحتية مع طرقات، مع مرفأ، استثمارات بلبنان، وكمان تأسيس الإدارة العامة اللبنانية مع تدريب موظفين الدولة يلي رجعوا بينوا مع الانتداب الفرنسي وأثروا على ولادة لبنان الكبير ب 1920.